Donc voilà، رجعنا لكم نكملو كالعادة ال projet متاعنا. Donc so far حد لهنا كملنا ال animations. Donc بعد ما كملنا ال animations، عندنا لهنا étape اخرى لازم نتعداو بها، اللي هي نمشيو window animation، نمشيو لل animator. Donc لهنا في وسط ال animator باش نبداو نحضرو les relations بين ال animations الكل، معناها plutôt les transitions بين ال animations الكل. باهي، for moving in the animator you press alt وال left click. Donc تنزل على alt، bouton على اليسار بتاع ال souris باش تتحرك، كيف كيف باش تعمل zoom. Donc voilà. باهي، اول حاجه شنو نعملها؟ باش ندني هذا هكا على جنب، نحاول نحط هذه في بلاصه نجم تشوفها بالواضح. Donc باش نحاول نحط كل حكايه مقابله بعضها. Donc par exemple هنا عندي standing right، نحط مقابلها بالضبط standing left tout simplement. باهي، بعد عندي، باهي، نجمو نعمل هنا حاجة مزيانة، اللي هي كل ما هو left، donc select، عملو sélection بال contrôle، هبطوه بحذا left، بحذا standing left، وكل ما هو right باش نطلعوه لفوق. باهي، so لنا باش نبداو بحاجة simple، اللي هي نخليو كل شيء معناها يبدا لينا احنا ظاهر ب façon باهية. باهي، باش نبدا هنا باش نحضر shooting animation، نحطها في البلاصة هيكي، معناها لهنا juste باش نحضرو البلايص نتاع كل حاجة. باهي، هنا مريكل. باهي، والفوق تركحوهم تنرجعو لهم، مانيش عارفين. باهي، donc أول حاجة شنو نعملها؟ باش نعمل make transition من standing right، make transition من standing left ل standing right. Donc هذايا كيما قلنا نحنا les transitions بين les animations، معناها كيفاش يتنقل من animation الاخرى. باهي، donc بعد ساعات واحد يجي يخمم فيها، قال لك معناها هو يبدا ويقف على اليمين، c'est normal لازم يولي يوقف على اليسار. باهي، من بعد أنا أي معناها أنا من les états الآخرين نجم يمشي لهم. باهي، أنا puisque حضرنا ال partie نتاع left، donc ال logique نتاعي اللي خممت به أني وتنجمو نتوما معناها تخممو ب façon أخرى، اللي هي ينجم يمشي من standing left لل shooting، ومن ال shooting لل standing left، من standing left لل running، ومن ال running لل standing left، من standing left لل death، ومن ال death لل standing left. Donc مانيش باش نخرج حتى، معناها مانيش باش نعمل حتى animation مثلا بين shooting left ولا ال running left وال death، ولا shooting left وال running، ولا ال shooting وال death، مانيش باش نعمل حتى animation بيناتهم. اذا كان صارت مثلا death، c'est que باش يرجع هكا. باهي، هما نجمو نعملوهم مش ما نجموش. باهي، I think باش نقلب l'organisation in case عملناهم، donc تبدا déjà محطوطة d'une façon lisible، خاطر عندي animation من هنا، اذا كان باش نزيد واحدة لنا ولا واحدة لنا تبدا lisible على الاخر. باهي، donc نبدا نحضرو ال transition نتاعنا. Donc make transition، make transition، make transition، make transition. باهي، juste حاجة برك لهنا، أول ما تبدا ال game نتاعك عندي هنا حاجة اللي هي اسمها entry. ال entry هذيا تقولك راهو معناها انت اول ما تبدا ال game par défaut ال standing right animation هي اللي تبدا تخدم. باهي، الحكايه logique، علاش؟ خاطر déjà اني ال caractère بتاعي مقبل اليسار، معناها اول ما نخدم هكا مقبل اليمين plutôt ال gun نتاعو باش تخدم animation logique. باهي، juste لحظه بركه، en principe نجم تبدا تخدم هكا طول. باهي، قعدت تباسكولي بيناتهم زوز. واي خاطر مازلنا ما ديفينيش، ما عندناش définition لل values نتاع هذه والاخرى. Donc tout simplement هاو باش نركحوهم تو. باهي، juste نكملو نحضرو ال transition تاعنا الكل هكايا، من بعد هكايا باش نحطو ال values. باهي، donc نعملو هكا shooting. و death. باهي، make transition، make transition، make transition، make transition، make transition، make transition. باهي، توا نبداو نخمو في ال logique متاع ال game متاعنا، اللي هي معناها what makes us ولا what makes the character change the state. Donc لنا عندنا parameters باش نحكمو فيها. Donc لنا الفوق شقة عندك تحت ال animator layer باش تمشي ال parameters. باهي، بالنسبة لي باش نستعمل boolean variables، نجمو تستعملو integers كيما تنجمو تستعملو floats، triggers، ça dépend كيفاش تخمو فيها. I think the best way to do it is using boolean values. باهي، أول boolean value باش تكون بالنسبة ليا أني facing left، est-ce que مقابل اليسار ولا مقابل اليمين. باهي، وثاني value بالنسبة ليا باش تكون standing، est-ce que standing ولا لا. ثالث value باش تكون running. رابع value shooting. خامس value باش تكون death. باهي، وإلا dying، donc dying. باهي، لأن juste حاجة بركة يعني ديما نغلط فيها الحقيقة، إنه في dying ديما نعملها its way back. Par contre في dying ما فماش معناها واحد يموت ومن بعد يرجع to his normal state، it's not logic. Donc لنا باش نولي نحيهم هذم، if he dies he dies، معناها c'est bon توفى ال game. باهي، donc باش نخلي transition juste خارجة من standing to death. باهي، ومن بعد هنا تو باش نبداو نخمو في ال logique بالصحيح. باهي، حاجة لهنا لازمكم تاخذوها en considération، إذا كانك أنتي تلعب تخدم في jeu 2D وبال معناها بال this kind of art de préférence has exit time و transition duration، نحيهم جملة because they will make the game worse. خاطر معناها to be honest هي ال game الجو متاعها انك ما فماش معناها ما فماش كيما نقولوا ما فماش fading بين ال animation وال animation. Donc لازمهم ال animation يبدا واقف هكا يقول يدور يدور directement instantané الحكايه. Donc I think اذا كان باش تعملها بال façon هذيك it kills the beauty of the game، وتحبوا جربوها جربوها. باهي، donc كاني فما حاجه بارامتر ديما باش نحي اللي هو has an exit time، وهذه باش نحطها zéro. Bon، fixed duration ولا transition duration نجم نيجليجيها كيف كيف نفس الحكايه، مش تبدل حتى شيء. بعد باش نديفيني له his conditions. باهي، باش يطلع من standing left ل standing right لازم ال facing left تكون false، ولازم حاجة أخرى، لازم هو في state متاع standing. باهي، باش نعمل نفس الحكاية لهذي. Donc لنا هكا باش نرجعو تيلو ال parameters. Donc facing left is true، standing is true. Donc هذوما أول état. باهي، كي نعاود نخدم ال game باهي، juste حاجة بركة خاطر كالعادة هذوما مازلت ما فيكست لهمش duration. Donc لنا نكمل نحضرهم الكل. Donc has exit time 0، donc he is facing left false and he is running true. باهي، باش يخرج منها يبقى facing left false، running تولي false. باهي، لهنا في les conditions حاولوا ما تعملوش des conditions اللي عندهم نفس ال values، خاطر هذوما يأثروا على الاخر. باهي، واي هيك هيك وهذه هيك. باهي، مش مشكل. اللي حاجتي بيه أول ما نزل يتعدى طول. باهي، في ال death كالعادة ما فماش transition، donc facing left is false، تتخدم ال death animation ال dying. باهي، هنا راجع، donc لنا facing left is false، shooting is false. باهي، لنا لازم facing left is false و shooting is right. باهي، donc لحد لهنا مكودين، juste معناها محضرين ال transition تاع ال partie الفوقانية. donc أول ما تبدا ال game is normal state déjà حاضرة، ما يبقاش يبدل معناها في state طول. باهي، لنا juste. باهي، تو باش نبدا نخدم ال partie اللوطانية. donc كالعادة كلهم معناها نخدمهم بنفس ال façon. نحيو هذا facing left و ماشي l'état متاع ال running، donc زوز true. هادي facing left تبقى true، mais خارج من l'état متاع running تولي false. باهي، هادي facing left true، خارج من l'état متاع dying. هادي facing left is true، خارج من l'état تاع shooting. باهي، هادي facing left is true، خارج من l'état تاع shooting. shooting لازم تكون false. باهي، donc هادي هكا. واضح واضح. باهي، مريقل مريقل مريقل، هكا هكا. باهي، واضح. donc لنا عندنا حاجة نجمو نعملوها، par exemple state نتاعنا بدات من هنا، donc نجم اني نعمل هكا set this state is the default state. donc اول ما يبدا باش يعمل direct transition باش يقلب شوية يوقف على اليسار، sinon تخليوها more fluid since the character اول ما هبط من قبل هكاك، donc خليوها بال façon هذيك. باهي، هذه step وكملناها. donc شو نرجع ال game view نتاعي غاديكيا، نرجع maximize on play، و I think نكملو اللي مازال في ال partie الجاية.